Sablés بعجينه ناجحة و inratable، تتحصلوا بها على des sablés عندهم نفس الحجم، الشكل تاعهم ما يتغيرش. و les sablés كاين اللي يحبوهم يكونوا طريين ويذوبوا في الفم، وكاين اللي préfère كي يكونوا شوية croquants كيما تاع زمان. في هاد la recette نشوفوا كامل هاد les détails. ندير 250 غرام زبدة ولا مارغرين تكون طرية، مع 100 غرام تاع le sucre cristallisé يعني سكر حبيبات، و90 غرام تاع le sucre glace. وهنا ولا تحبوا يجوكم bien croquants عوضوا le sucre glace ب le sucre cristallisé، ولا حبيتوهم طريين مليح ديروا غير le sucre glace يعني 190 غرام. نزيد معاهم un paquet تاع عطر الفانيليا، ومن بعد نزيد البيض، درت زوج صفار وحبه بيض كاملة، ونحرك حتى يندمجوا كامل المكونات. نزيد 50 غرام تاع la maïzena، ولازم تعرفوا انه la maïzena تعاون les gâteaux secs باش يشدوا la forme تاعهم، parce que ما فيهاش الجلوتين اللي يخلي العجينة تولي الاستيك. نفرغ الفرينة، درت 500 غرام، ونحرك شوية ب la spatule، وما ننساش رشه تاع الملح. نجمعها rapidement بصبعتيه بلا ما نعجنها، sinon الفرينة راح تتسيبارا من la matière grasse والعجينه تولي تطلق في الزيت. نغلفها ونخليها تريح في الفريغو نص ساعة، ولا كان الحال بارد نخليها تريح على جهة، ما ندخلهاش الفريغو باش ما تيبسش. ولا قدرتوا خلوها تبات ليلة كاملة والنتيجة راح تكون افضل. نحلها على سمك 5 ملم فوق ال papier cuisson، ودرت فوقه papier transparent، ونطبع العجينة. نحطها طيب 10 دقائق في ال four، كنت شعلته من قبل على 180 درجه. ناخذ le sucre glace المرجان ونغربلو على الحبات اللي يجوا من الفوق. نحط شوية la confiture تاع المشمش في الوسط ونغلق الحبة. مع المرجان ديما فرحان.